هناخد النهارده بقى الاعداد المتعاكسه، نرجعها بسرعه كده. بيقول لي ان العددان المتعاكسان هما عددان يقعان على نفس البعد من العدد صفر على خط الاعداد، ولكن في جهتين مختلفتين ولهما اشارات عكسيه، ويسمى كل منهما معكوسا جمعيا للاخر. بمعنى ايه؟ انا عندي الصفر اهو، لو بصيت عليه، لو بصيت على الاربعه المره دي اهي اربعه، والناحية التانية سالب أربعة، هتلاقي إن أربعة بتقع على بعد أربع وحدات من العدد صفر أهو. أدي واحد اتنين تلاتة أربعة. تمام. السالب أربعة كذلك هتلاقيه بيقع على بعد أربع وحدات من العدد صفر. إذا الأربعة بنقول عليه معكوس جمع لمين؟ للعدد سالب أربعة. بسميهم أربعة وسالب أربعة، بنقول عليهم عددان متعاكسان. تمام. طيب، تعالى بقى نشرح ملحوظات اللي هي في الجدول اللي جاي ده، ونبدأ نحل تدريبات الدرس كلها. بيقول لي إذا كان العدد موجب فإن معكوسه الجمعي يكون عدد سالب. يبقى أنا لو عندي العدد موجب هيبقى معكوسه بالسالب. فمثلا لو قلت موجب 8 يبقى معكوسه الجمعي إيه؟ هيبقى سالب 8. طب لو العدد سالب هيبقى معكوسه الجمعي بالإيه حالة؟ موجب. يعني مثلا لو قلت سالب 9 معكوسه الجمعي هيبقى موجب 9. خلاص. في ملحوظة مهمة بقى، بيقول إن المعكوس الجمعي للعدد صفر هو نفسه، لأن الصفر له موجب ولا هو سالب. يبقى المعكوس الجمعي للعدد صفر هو نفسه، يعني يقول للمعكوس الجمعي لصفر بيكون صفر. تمام. طيب نكمل شرح بحل الأسئلة اللي تحت دي. قولي معايا بقى، المعكوس الجمعي ل 11 هو ايه؟ هي حلا، المعكوس الجمعي للعدد 11 هو ايه؟ حلا سامعني؟ اه. هيبقى ايه؟ هو ايه؟ المعكوس الجمعي للعدد 11 موجب 11 هيكون معكوسه الجمعي ايه؟ آم، مش احنا قلنا موجب 11 يبقى معكوسه الجمعي سالب 11؟ اه. طب سالب 6 هيبقى معكوسه الجمعي ايه؟ سالب ستة. اه. ما هو بالسالب يا حلا، يبقى المعكوس الجمعي بالموجب، يبقى موجب 6. سالب 100 يبقى معكوسه الجمعي ايه؟ سالب مية. هيبقى معكوسه الجمعي ايه؟ اسمه ايه ده؟ زائد مية. ها. زائد مية. 100 موجب 100. طب الصفر معكوسه الجمعي ايه؟ صفر صفر. تمام. طب موجب 2 على 3 يبقى معكوسه الجمعي ايه؟ ثانية. اه. آم، هو بالموجب يا حلا، نحطه احنا بالسالب يبقى سالب 2 على 3. آم، طيب سالب 5 على 7 معكوسه الجمع هيبقى ايه؟ زائد. قولي الإجابة على بعضها. زائد خمسة عشر. موجب 5 على 7. تمام. صفحة 43 السؤال الرابع. ها. اكتب
المعكوس الجمعي لكل عدد مما يلي. يلا يا حلا. حاضر. 11. موجب 11. 11. صح. طب يلا اللي بعد. موجب 7. موجب 7. يبقى ايه؟ موجب 7. لا غلط. هو اصلا بالموجب، اقول له المعكوس الجمعي بالموجب، لا -7. صح. صح. اللي بعده اقرأي. موجب 16. اوكي. اللي بعده. سالب 7 على 7. 7 على 4 على 7. -4/7. كملي. أم... موجب 5. شاطرة. اللي بعده. سالب نص. اوكي برافو. اللي بعده. أم... لا، موجب 9. تمام شاطرة. اللي بعده. موجب 18. صح. العمود الثالث 0. 0. اوكي. -3/2 يبقى. موجب 3 على 2. طيب اللي بعده. سالب لا، موجب 3 على 5 على 8. صح. اللي بعدها. مش كده. مو سالب 6. -6. تمام كده. خلاص فهمتي الجزئية دي. اوكي. طيب الصفحة دي احنا ما حلناش فيها السؤال التاني. حلينا كده السؤال التالت والرابع صح؟ تمام. هاتي صفحة 45. السؤال ال11. السؤال ال11 بيقول لي اكتب العدد الصحيح السابق مباشرة لكل عدد ما يلي. طبعا موجب 8 اللي قبله زي ما انا عارفة لما خدت في كيجي تأسيس 7. موجب 7. طب -3 اللي احنا لسه عارفينها بقى النهاردة حالا. -3 السابق لها ايه؟ ها. هتبقى -4 زي ما شرحناه. تمام. طب الصفر السابق له ايه؟ اه. لو انا جيت رسمت خط الاعداد كده بصي، صفر على يمين الموجب اهو، وعلى يسار السالب. ادي الصفر اللي قبله فين؟ اللي هو ده اهو. مين اللي قبل الصفر على طول؟ -1. يبقى السابق للصفر -1. طب السابق للسالب 10. ها يا ترى مين؟ هتكمل. -11. صفحة 45. تمام. بس أنا أدرس دلوقتي. نعم. أنا أدرس دلوقتي. تمام. هنحل سؤال 12 وخلاص. طيب نيجي بقى هنا، اكتب العدد الصحيح التالي مباشرة لكل عدد. عايز التالي. طب -1 بعده مين على طول؟ لو جيت بصيت على خط الأعداد بص، -1 التالي له كده. الأعداد خط الأعداد ماشي كده. هنا من الشمال لليمين كده مترتب ايه؟ تصاعدي. ظهرت. يبقى -1 بعده الصفر. طب الصفر بعده مين؟ لا ما احنا عرفناها بقى، الصفر بعده الواحد. طب الستة بعدها مين؟ السبعة. طب السالب 7. 4 بعدها مين؟ سالب 5. لا -3. 3. صح كده، دي جايه بالعكس. خلاص. نكمل ان شاء الله الحصص اللي جايه. مع السلامة.